قبل لا نبدي لا تنسون لايك وتغزون التابع. طبعا اليوم راح اشارككم مفاجأة حلوة. اول شي شوفوا مود الشادر. طبعا قولوا لي هل حلو مود الشادر، حلو او لا؟ اخليه او اوخره، اخليه عادي. فهذا الجسر سويته تو قبل شوية، قبل لا ادخل على السيرفر سويته وقلت خلي هذا. وطبعا راح اشوفكم بيت سويت ما سويت بيه، وش سويت بالمنطقة. طبعا شوي متعلق. طبعا حطيت هنا قلوبات شوية زينة ما زينة، وهنا أنا حطيت بوابة ال End وهاي بامبو فوق اسمه هذا خيوط، وهذا الچلوب سويت له بيت. طبعا الچلوب لقيته هنا كنت مقعدة، شو طلعت برا لقيته جوا ما ادري ليش. فبيت حلو صغير. هاي طبعا دببة، 1 2 3 4، 4 دببة. فهاي هذا البيتي. هاي طبعا اسمها ذني، طبعا هاي قتلتهم، ثم قتلتهم هذولا قراوين ما اللي يهجمون على القرية، فقتلتهم. فقولوا لي هل مود الشادر حلو او لا. فهذا المخزن جوا، نفوت على المخزن طبعا ما عليكم. فهذا المخزن شوفوا حلو. هاي هنا عنده chest ومكتبة، وهذا عنده chest ولاك لاك زمن تنبيه. ومع السلامة. طبعا اسف انه الفيديو قصير، فاعوضكم بالايام الجاية. والله كان اصور بالقناة الثانية، فما انزل على القناة الثانية، القناة دا انزل عليه. شوف المطر حلو والله. مع السلامة.